وصل للمكان المحدد، وقف ينتظر قليلاً، شعر بالملل والتفت حوله، ومرت دقيقة كاملة حتى وصل من يريد لقاءه. هذا ما حدث مع بوتين في طهران خلال لقائه الرئيس التركي رجب طيب أردوغان. دقيقة من الانتظار أشعلت وسائل التواصل الاجتماعي ومعها وسائل الإعلام العالمية. لماذا تأخر أردوغان؟ ولماذا تقصدت كاميرا وكالة الأناضول التركية التقاط فيديو بوتين وهو يقف بانتظاره؟ هل هي رد اعتبار أم مجرد صدفة؟ وهل يحدث ذلك بين رؤساء الدول حقاً؟ بين الفعل ورد الفعل، هذا ما سنخبرك به في التقرير عن ما يفعله الرؤساء ببعضهم أحياناً. بين زحمة الاجتماعات ولا حديث وملاحقة عدسات الإعلام لهم، لابد أن يحضر خلال قمم رؤساء العالم عدادات الوقت في كل مرة، فالكثير منهم لا يحضرون سريعاً للقاء، والبعض يتقن كل تلك اللعبة تماماً، لعبة الانتظار بين بوتين وأردوغان. ذلك هو العنوان الذي تصدر الصحف العالمية بعد قمة بين الطرفين احتضنتها العاصمة الإيرانية طهران. فعلى ضوء القمة الثلاثية بين إيران وتركيا وروسيا، وفي مساع لإعادة إحياء خطة أستانا بما يخص الملف السوري، عقد رؤساء كل من تركيا وروسيا اجتماعا في ذات المكان. فوصل بوتين قبل الرئيس التركي، وبقي واقفا أمام العلمين التركي والروسي بانتظار وصول أردوغان. ورصدت الكاميرات شعور الملل الذي ضربه خلال انتظاره، فمرة يحرك يديه ومرة يلتفت حوله. وبعدما مرت 58 ثانية بالضبط، كان أردوغان يصافح بوتين أمام ذات الكاميرات. مشهد أعاد للأذهان طابوراً تركياً وقف أمام مكتب بوتين قبل عامين من اليوم. ففي العام 2020 وخلال الزيارة الرسمية للرئيس التركي أردوغان مع وزرائه لروسيا، اتجه للقاء مع بوتين في مكتبه، لكن القيصر الروسي فعل فيه ذات الفعلة. وقف أردوغان مع طابور من وزرائه ينتظر السماح لهم بالدخول، ومرت الثواني سريعاً حتى شعر بالتعب ليجلس في أول كرسي شاهده. 1:48 ثانية حتى فتح باب مكتب فلاديمير ليسمح لأردوغان ومن معه بالدخول للاجتماع. المشهد الذي قال رواد مواقع التواصل الاجتماعي إنه السبب في جعل أردوغان لبوتين ينتظر لدقيقة في طهران، أو بشكل أدق رد اعتبار لما حصل له قبل عامين في موسكو. لعبة الانتظار أو حتى حرب الانتظار بين الرؤساء يعتبر فلاديمير بوتين عربها والمحترف فيها، فقد أجبر رؤساء دول على انتظاره لساعات وليس دقائق فقط، وكلها موثقة بالصورة والفيديو. فإذا كان يعتقد العالم أنها صدفة متكررة، فمن المتوقع أن بوتين يحب أن يلعب تلك اللعبة. ففي العام 2014 كان ضمن جدول أعمال المستشارة الألمانية السابقة أنجيلا ميركل لقاء مع الرئيس الروسي فلاديمير بوتين، لكن الأخير جعلها تنتظر طويلا للغاية، فقد انتظرت ميركل ل4 ساعات و15 دقيقة حتى وصل القيصر للقائها، وهو الانتظار الذي يعتبر الأطول ضمن ضحايا بوتين الكثر. اللعبة لم يبدأها بوتين في العام 2014 كما شعرت الآن، بل انطلق فيها منذ سنوات طويلة. ففي العام 2003 جعل بوتين ملكة بريطانيا العظمى تنتظره. نعم، الملكة إليزابيث الثانية انتظرت بوتين أيضاً، حيث بقيت ل14 دقيقة بانتظاره حتى وصل. ضحايا بوتين في لعبة الانتظار لم يكونوا الرؤساء فقط، فمن بين ضحاياه كان البابا فرانسيس. وحدث الانتظار الذي دام ل50 دقيقة عام 2015. الرئيس الأوكراني السابق فيكتور يانكوفيتش، والذي بطبيعة الحال يعتبر من المقربين والموالين لموسكو وبوتين، كان ضحية صديقة كما يمكن الوصف، فهو يأتي في المرتبة الثانية بعد ميركل، إذ انتظر بوتين عام 2012 ل4 ساعات متواصلة قبل أن يصل، لكنه كما رصدت الكاميرات كان في منتهى السعادة. وكما جرت عادته،
يحب بوتين الصيد الكبير والثمين، فهو في الحقيقة صياد ماهر، لذلك اقتنص رؤساء الولايات المتحدة عدة مرات، ولم يكتفي بواحد فقط بل باثنين. ففي العام 2012 كان من المقرر أن يلتقي فلاديمير مع الرئيس الأمريكي آنذاك باراك أوباما، وذلك في مدينة لوس كابوس بالمكسيك. وعلى الرغم من حضور الطرفين في ذات المكان، إلا أن بوتين أجبر أوباما على انتظاره ل40 دقيقة في مكان الاجتماع. تكرر المشهد مرة ثانية مع الرئيس التالي للولايات المتحدة وهو دونالد ترامب. ففي العام 2018 وضمن قمة هيلسنكي بين الجانبين كان بوتين خارقا للعادة بكل شيء، ولعل أبرز ما يذكر له جعل ترامب ينتظره لمدة 45 دقيقة قبل أن يصل للاجتماع المقرر بينهم. وعلى عكس كل زعماء العالم السابقين، وعلى الرغم من ظهور علامات الملل على ترامب، لكنه في المؤتمر الصحفي انتقد سياسة بلاده بدلاً من انتقاد روسيا. ومرت الحادثة بسلام، لكن رؤساء الولايات المتحدة لم ينتقموا من بوتين كما فعل أردوغان حتى اللحظة. وفي ضوء الحديث عن رؤساء واشنطن وما فعل بهم بوتين مرات عدة، لابد أن ننتقل للحديث عن زيارة بايدن الأخيرة للمملكة العربية السعودية، والتي لم يغب عنها المشاهد الملفتة خلال الاستقبال. فالاستقبال الذي جهز لبايدن يعتبر الأقل حفاوة بين من سبقه من رؤساء الولايات المتحدة. فجورج بوش الابن، وعلى الرغم من كونه اختار زيارة المملكة في آخر عام له بالحكم، لكنه حظي باستقبال وصف بالحار، حيث زار السعودية في العام 2008، وكان في مقدمة مستقبليه الملك السعودي الراحل عبد الله بن عبد العزيز، إذ استقبله بحرارة في المطار، وقبل الملك عبد الله الرئيس على الخدين، كما عزفت فرقة عسكرية النشيد الوطني الأمريكي. أما أوباما الذي يتشابه كثيرا مع جو بايدن في الحكم، وصف الاستقبال الذي حظي به بالبارد، وذلك عندما زار المملكة العربية السعودية عام 2009 بعد أقل من 5 أشهر من تسلمه المنصب. وعلى الرغم من استقبال الملك الراحل عبد الله له في المطار، إلا أن اللقاء والاستقبال لم يكن كما هو متوقع، وأعيد التأكيد على الطريقة عام 2016 في أواخر حكم أوباما، وذلك عند زيارته الثانية، حيث كان باستقباله حاكم الرياض، كما لم يتم بث وصوله على التلفزيون الرسمي السعودي. دونالد ترامب الذي جعله بوتين ينتظر طويلاً حظي باستقبال مختلف. ففي العام 2017 اختار ترامب السعودية كأول وجهة خارجية له، وبالفعل حصل على ترحيب كبير في المملكة، حيث منح وعائلته العديد من الهدايا، كما ظهر وهو حامل للسيف ويرقص على أنغام الموسيقى السعودية. وكما يصف بعض الأمريكيين والمراقبين، فإن استقبال ترامب يمكن أن يبقى هو الأكثر إثارة على الإطلاق، فيما يقال إن كل ذلك الترحيب حصل بشكل خارج عن البروتوكولات المعهودة، وذلك كون ترامب اختار المملكة كأول وجهة له. بايدن كان استقباله مختلفا تماما، ففي ظل الموقف المرتبك للولايات المتحدة في خضم الحرب الروسية الأوكرانية، اتجه للمملكة ضمن زيارة موسعة للشرق الأوسط. وبينما كانت تتضارب التقارير حول طريقة استقباله والتوقعات بأن الملك سلمان أو ولي عهده سيكونان في المطار، فاجأ السعوديون الجميع، حيث استقبله أمير منطقة مكة الأمير خالد الفيصل بجانب السفيرة السعودية في واشنطن ريما بنت بندر بن سلطان، في مشهد يظهر حجم التوتر بين الرياض وواشنطن. فبعد ذلك الاستقبال بساعات وقف ولي العهد السعودي محمد بن سلمان ليستقبل زعماء كل من مصر والإمارات والكويت وقطر والبحرين والأردن، مع ترحيب حار للجميع في المطار، في تأكيد منه لقوة العلاقات خلافاً لما حدث خلال استقبال بايدن. عملية الاستقبال والاجتماعات بين قادة العالم لطالما ارتبطت ببروتوكولات خاصة وإجراءات بعضها سرية،
إلا أن ما يظهر أمام الكاميرات يعكس بشكل واضح ما يدور في أروقة السياسة، ولعل ذلك ما يسعى له القادة بشكل عام لتوضيحه للعالم. فكما ترتبط الخلافات بالتصريحات والردود، ترتبط علاقات الدول بتصرفات زعمائها خلال اللقاءات. إلا أن الثابت في كل هذا أن بوتين أتقن اللعبة، لكنه وقع لأول مرة في طهران، وأن السعودية تعرف كيف تقدم للعالم الصورة الحقيقية التي تريد إيصالها.